Bonjour chers spectateurs. Aujourd'hui, nous allons continuer la série qu'on a déjà commencé concernant la conjugaison du verbe au mode indicatif. Le cours d'aujourd'hui, c'est concernant le passé composé. Donc, allons-nous conjuguer nos verbes au passé composé. Assalamu alaikum جميعا، نتمنى تكونوا بخير. إذن اليوم ان شاء الله غادي نكملوا السلسله ديال لا كونجيغيزون في لو مود انديكاتيف. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لو باسي كومبوزي. اذا نبداو على بركه الله. اولا خصنا نعرفوا لا ريغل. اشنا هي لا ريغل اللي كنطبقوا بحال ديما؟ نعرفوا لا ريغل اللي غادي نخدموا بها باش نكونجيغيو واحد الفيرب او باسي كومبوزي. هنا كيكون عندنا لوكسيليير اتر ولا افوار على حسب لو فيرب. غادي نعرفوا من بعد امتى كنديرو اتر وامتى كنديرو افوار. كيكون عندنا اتر ولا افوار او بريزون، سبق لينا تعرفنا عليهم اتر و افوار او بريزون دو لانديكاتيف، وكنزيدو لو بارتيسيب باسي دو فيرب. غادي نشرحو. اولا نديرو واحد التذكير بلي زوكسيليير اتر و افوار au présent de l'indicatif. Le verbe être, je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Le verbe avoir, j'ai, tu as, elle a, nous avons, vous avez, elles ont. هادو هما اللي غادي نخدمو بهم. هادو ضروريين بزاف في لو باسي كومبوزي. الا ما كانوش عندنا هادو راه ما كيتسماش هذاك باسي كومبوزي. يعني الباسي كومبوزي كيكونوا مع هاد جوج لي زوكسيليير ضروريين. اذا كنستعملوا لوكسيليير افوار الا كان عندنا واحد الفيرب نورمال. سبق لينا تعرفنا شنو هو فيرب نورمال في الفيديوهات السابقه. فيرب نورمال هو لو فيرب اللي ما فيهش سو في الاول، ما فيهش سو، بحال مونجي شونتي، يعني سامبل ما فيه حتى شي حاجه، تسمى فيرب نورمال. غادي نديرو معاه لوكسيليير افوار. فيرب برونومينال ولا فيرب ديتا. لو فيرب برونومينال هو اللي قلنا كتكون فيه سو في الاول، بحال سو لافي، سو بريزونتي. هادو كيتسموا دي فيرب برونومينو. و لي فيرب ديتا راه هما لي فيرب اللي كنستعملوهم بزاف في اللغه الفرنسيه. غادي نتعرفوا عليهم ان شاء الله في هذا الفيديو. هادو كنستعملوا معاهم لوكسيليير اتر. بالنسبه لي فيرب دو بروميير جروب، اشنا هي لا ريغل اللي كنطبقوا؟ كنديروا لوكسيليير على حسب واش اتر ولا افوار، حيت يقدر يكون فيرب ديال البروميير جروب او برونومينال، ولا يقدر يكون فيرب ديال البروميير جروب نورمال. يعني راه الا كان عندك برونومينال غنديرو لوكسيليير اتر، ولا كان نورمال راه غادي نديرو لوكسيليير افوار. après l'auxiliaire on ajoute le radical du verbe. اشنا هو لو راديكال دو فيرب؟ هي هادشي هذا ايضا سبق لينا تعرفنا عليه. هو هذاك الشيء اللي كيبقى لينا من الفيرب من بعد ما كنحيدوا ليه دوك جوج حروف الاخرين اللي كيحددوا لينا في اش من جروب تينتمي. مثلا لو فيرب شونتي، شونتي في الاخر او ار، هذا ديال البروميير جروب. كنحيدوا ليه هذيك او ار وكتبقى عندنا شونت حتى التي. حتى التي هذا كيتسمى لو راديكال، لو راديكال دو فيرب. من بعد لو راديكال كنزيدو ليه او اكسون في كاع لي برونون بيرسونيل. لوكسيليير اتر ولا افوار في البريزون كنزيدو لو راديكال دو فيرب بلس او اكسون. نديرو دي زيكزامبل. j'ai marché, tu as marché, elle a marché, nous avons marché, vous avez marché, ils ont marché. كيف ما كتلاحظوا راه الحاجه السهله والزوينه في هذا الباسي كومبوزي انه الفيرب تيبقى هو نفسه، ما كيتغيرش لينا في كاع لي برونون بيرسونيل. اشنو اللي كيتبدل هو لوكسيليير، لوكسيليير اتر ولا افوار، وفي الباقي راه تيبقى هو نفسه. اذا بالنسبه لو فيرب مارشي من بعد ما زدنا لوكسيليير افوار
احتفظنا بلو راديكال حتى لا مارش وزدنا او اكسون. هذه هي لا رègle اللي قلنا قبيله. nager, j'ai nagé, tu as nagé, elle a nagé, nous avons nagé, vous avez nagé, elles ont nagé. La même chose que marcher. نفس الحاجة. Le verbe l'auxiliaire avoir ou le radical تاع le verbe nager ou accent في الآخر. Acheter, j'ai acheté, tu as acheté, il a acheté, nous avons acheté, vous avez acheté, ils ont acheté. La même chose. قاعدة كنطبقوها en général وصافي. L'auxiliaire être ou l'avoir, le radical du verbe ou accent في الآخر. D'abord, les verbes du deuxième et du troisième groupe. Les verbes du deuxième et troisième groupe ont la même règle. Sauf des exceptions. Quand dire l'auxiliaire, être ou l'avoir, plus le radical du verbe, ou quand dit في الآخر is. is. فيهم بجوج في deuxième groupe ou في troisième groupe. نديرو des exemples. Le verbe finir. J'ai fini. Tu as fini, elle a fini, nous avons fini, vous avez fini, elles ont fini. Ou là, partir, j'ai parti, tu as parti, il a parti, nous avons parti, vous avez parti, elles ont parti. L'auxiliaire, كنحتفظ بلو radical ou كنزيدو es, tout simplement. Des exceptions. شوفوا بعض الاستثناءات ديال le passé composé. كاينين دي فيرب اللي هما ميم دي فيرب نورمال كنطبقوا عليهم لوكسيليير être. je suis allé. هذا لو فيرب aller كيتصرف مع être ماشي مع avoir. apparaître. apparaître كيتصرف حتى هو مع être. je suis apparu. arriver كيف ما كتلاحظوا في apparaître راه ما فيهش es في الاخر راه فيه او يعني هذا راه اكسبسيون فيه او في الاخر ما فيهش es. arriver je suis arrivé. descendre je suis descendu. devenir je suis devenu. entrer je suis entré. monter je suis monté. mourir je suis mort. naître je suis né. partir, je suis parti. Passer, je suis passé. Rester, je suis resté. Retourner, je suis retourné. Sortir, je suis sorti. Tomber, je suis tombé. Et venir, je suis venu. يعني هادو هما les exceptions اللي كاينين تاع le passé composé. Voilà. دابا نشوفوا le passé composé تاع واحد الفيرب pronominal. درنا مثال ديال se laver. قلنا ديك المره انه فاش درنا الدرس تاع لو بريزون دو لانديكاتيف انه فاش كنصرفوا واحد الفيرب برونومينال في لو بريزون راه هذيك سو حتى هي كتصرف وهذيك سو ملي كتصرف راه كتبقى تابعه هذاك الفيرب ديالها في كاع لي طون ماشي غير في لو بريزون دو لانديكاتيف في كاع لي طون كتبقى تابعه كيف ما كنلاحظوا هنايا جو مو سوي لافي. Je me suis lavé. Je me se ولات me و laver في الاخر وهذيك سوي راه تاع لو فيرب être يعني كنديروا لو فيرب être ما بين لا conjugaison تاع se وما بين le participe passé du verbe. Je me suis lavé, tu lavé, il s'est lavé, nous nous sommes lavés, vous vous êtes lavés, ils se sont lavés. سهل. نديرو exemple آخر. Le verbe se présenter. Je me suis présenté. Tu présenté. Elle s'est présentée. Nous nous sommes présentés. Vous vous êtes présentés. Ils se sont présentés. يعني كنشدو هذاك l'auxiliaire وكنديروه ما بين la conjugaison ديال me وما بين le participe passé ديال le verbe وكنصرفو في le passé composé. فوالا. اذا وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا نتمنى تكونوا استفدتوا وخديتوا معلومات على لا كونجيغيزون تاع لو باسي كومبوزي. الى اللقاء ونتلاقاو ان شاء الله.